أيتها الأرض، أيتها الحب، أيتها الأنا. صحيح أني مشتاق، يكاد يلفظني وألفظه اغترابي، لكن عذرا لن أعود. مهما كان مغريا فيك الخلود، لا ولن أعود. حتى لو كانت الأرض تغص ذهبا من الحدود إلى الحدود، لا ولن أعود. إن كانت عودتي عطفا، إن كانت عودتي هبة، تبا عندها لك يا أرض الجدود، لا ولن أعود. لوطن الأشخاص، لوطن الذوات، لوطن فيه الحقوق منحة من السلطات هبات، لا ولن أعود. لأنني عندما رحلت كنت كل شيء في سبيلك بذلت، لكنني وجدت بأن دمعي ودمي وأهلي وروحي وكرامتي أرخص ما فيك ملكت.